يلا قومي يا وليه حضري الغدا. قومي يلا اصل انا جاي ميت من الجوع. غدا ايه؟ غدا ايه؟ انت مش لسه متغدي من شويه وكنت واكل؟ هو انت ما بتشبعش؟ انا لسه جعان يا وليه. هو انت بتسمي الغدا اللي انا الاكل اللي انا اكلته دي غدا؟ يا وليه انا جعان يا دوبك واكل طبقين محشي ونص فرخه. يعني ما هيعملوا ايه دول؟ ده انا كنت بنوي الاكل بس. قومي يا وليه قومي اقعدي تحضروا الغدا يا وليه يلا. ما شبعتش؟ كل دول ما شبعتش؟ طب ما تيجي تاكلني، ما تيجي تاكلني احسن، انت مسعور. الاكل عليا يا وليه؟ ما اكل براحتي، انا بتعب وبشتغل وبشقى عشان اكل. جايبه لي حاجه من بيت ابوكي؟ جايبه لي حاجه من بيت ابوكي؟ قومي يا وليه حط الاكل الاكشله اللي يشلك، الاكشله لما يشلك قومي. يعني بقى كده؟ بقى كده بتغلط فيا وبتشتمني؟ انا مش هرد عليه. عارف مش هرد عليك ليه؟ عشان انا متربيه، انا متربيه وبنت ناس، انما انت راجل ناقص. بقى كده ماشي، والله لا اتجوز عليك واحده احسن منك. انت اصلا ولايه معفنه، انت ولايه معفنه. ده انا ساكت وصابر عليك وغلب يا اختي. هو انت اصلا مفكره من نفسك مره ولا واحده من ضمن النسوان؟ والله لا اتجوز عليك بالصبح هتشوفي. تتجوز؟ تتجوز ايه؟ تتجوز منين؟ هو انت حيلتك حاجه؟ احمد ربنا اصلا اللي انا راضيابك، احمد ربنا. هو انت كنت لاقي؟ ده انت فضلت تلف ورايا كده في الشوارع ولما رجلك حفت علي. هو انا كنت راضيابك؟ تتجوز منين يا اخويا؟ هو انت حيلتك اي حاجه؟ تتجوز منين؟ انت مش مصدقه؟ طب بكره تشوف. طب ايه رايك بقى اللي انا جاي لي مكافاه 200,000 جنيه من الشغل؟ 200,000 جنيه وهتجوز بيهم واحده احسن منك. اصلا ضغطت مني يا معفنه يا معفنه. بجد؟ ما شاء الله، جايلك 200,000 جنيه مكافأة؟ مش انت عارف ان انا بحبك؟ مش انت المفروض تعرفني حاجة زي ده تقولها لي؟ لا ده انا كنت بهزر معاك يا حبيبي، كل ده كنت بهزر معاك، ما تزعلش مني، اوعى تزعل مني. هعمل لك كل اللي نفسك فيه، كل حاجة من عينيا، ده قبل عينيا دي. ده انا بضحك معاك، هو انا ليا الا انت يا حبيب قلبي؟ ربنا يخليك لي. ده انا هعمل لك كل اللي انت نفسك بجد. 200,000 جنيه؟ شوفي الولية يا اختي، اشمعنى الوقت بتحبين؟ ده انت مرض وشان، يا ساتر عليكي يا ساتر عليكي، ده انت مرض وشان. انت اول ما عرفت اللي معايا فلوس جايه بتقولي لي انا بحبك والكلام ده يخش دماغي. اما انت مرض وشان صحيح. هو انت ساعة ما عرفت الفلوس بحب بتحبنا؟ حبك بورس، حبك بورس يا بعيدي، حبك بورس. قومي يلا جهزي الغدا وانت حاطه جزمه في بقك. قومي. انت عارف ان انا يهمني فلوس؟ ما يهمنيش فلوس ولا حاجه. انت بعدين انت عارف ان انا الفلوس ديت اخر حاجه بفكر فيه. لا انا الحكايه مش حكايه فلوس، انا بحبك انت، انا بحبك انت، عارف ان انا بحبك. لا مش في دماغي حكايه فلوس دي خالص. انت يعني وهتفكر ان انا في دماغي فلوس ولا حاجه؟ مش عايزه حاجه منك يا اخوي. بس انا هعمل لك برضو اللي انت عايزه عشان انا بحبك، انا بحبك.